السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي المقبلين على اجتياز الامتحان الوطني. بعدما قدمت لكم مقطعا يتضمن مقدمة وخاتمة لمؤلف ظاهرة الشعر الحديث، بالنسبة لمن لم يشاهده فرابطه في علبة الوصف. في هذا المقطع إن شاء الله تعالى سأقدم لكم مقدمة وخاتمة لرواية اللص والكلاب. كمقدمة يمكننا القول: نجيب محفوظ الروائي المصري الكبير الذي ألف رواية اللص والكلاب، هذه الرواية الواقعية التاريخية والرمزية التي صدرت سنة 1961، والتي تحكي قصة رجل يدعى سعيد مهران الذي دخل السجن وشاية على أساس أنه سارق، وخرج منه بعد 4 سنوات للانتقام من زوجته نبوية وعدوه عليش سدرة تابعه وتلميذه وعشيق زوجته، اللذين أي زوجته وعليش اللذين كانا سببا في دخوله السجن كي يرد الاعتبار لنفسه، أي سبب الانتقام هو أن يرد الاعتبار لنفسه. فهذه مقدمة شاملة جامعة وصالحة لأي موضوع وضع بين أيديكم يوم الامتحان يتعلق برواية اللص والكلاب. فقد تحدثنا عن الكاتب وعن الرواية وعن الفكرة الأساسية التي تدور حولها القصة، وهذا ما وجب ذكره والتطرق إليه في المقدمة. وكما سبق وأشرت في المقطع السابق لمؤلف ظاهرة الشعر الحديث، على كل تلميذ وتلميذة أن يترك لمسته سواء على المقدمة أو على الخاتمة بتغيير العبارات وتغيير المفردات، فاللغة العربية غنية بمفرداتها، حتى يترك التلميذ لمسة شخصية. وفي الخاتمة يمكننا أن نقول: لقد استطاع نجيب محفوظ باحترافية عالية أن يحكي الواقع بطريقة رمزية، مستعملا الدلالات والأبعاد التي يتضافر فيها النفسي والسياسي والاجتماعي، ومحافظا على مصداقية الحكي، فكانت بذلك رواية اللص والكلاب عملا يتجاوز الدلالة المباشرة الخطية ليحمل القارئ إلى دلالات بعيدة وإيحاءات تحافظ للعمل الإبداعي على تفرده وتميزه. وهكذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية المقطع. أتمنى لكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.